البارحة بيناتنا الحكي تكييف الغرفة عطل، فالمنظر كان انه انا نايمة على القنفة. يعني وليش عطل؟ وما احكي لكم، يعني البهذلة اللي صارت البارحة غير شكل. فما اعرف بسبب هاي البهذلة طلعت لي الحباية السعيدة هاي، يعني ما دا افتهم. المهم، البارحة نزلت صورة وكتبت عليها شنو تكملون الجملة، فتعالوا نعلق شوية على الأجوبة اللي جاوبوها البنات. المسجات كانت هيجي. فإن شاء الله يا رب، بدعوة الناس الخيرة مثلكم، بإذن الله راجع وأحسن من الأول. تاكسي شنو؟ الو الو، test 1 2 3. شلون؟ ما اسمع. بعد قليل صباح النور، بعد قليل صباح الشرقية، أنا والزميل هيفاء حسوني. زميلي شنو؟ انت شنو قاعد؟